Free Fire. اللي عنده Free Fire هلا في محل اسمه لحتى يقعد يعمل invitation مشان نلعب انا وياه. هذا اسمي، خدوا screenshot. بكون عندكم رابط Free Fire. انا رابط كان معي 23 بهداية بالمقطع، مش بالمقطع، باللعبة قبل ما يسرقوا لي اياه من زمان. بس لما عملوا له update راح كل شي. كنت عامل شي 20 30 booyah. هلا رح نفوت game مشان نجيب booyah. شوف شو للاسم. squad. للأسف كل رفقاتي ما حدا بده يلعب. فوتوا هون. هلا بس بلش برجع. وهلا بلشنا، صار وقت نحكي. اخدنا Glock رشاش. وكل رفقاتنا كان معي هي، كان معي هذا ال skin، بس انه راح حسابي. هلا بنفرجيهم وين اعدائنا. يمكن بعده level 6، انا بعد ما لعبته كتير. بس المكان بكرهه. رفقاتنا دمجوا هنيك هيك. نحن نحن حاضر. First blood. ولك فوقك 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 فوقك، تعال تعال ساعدني، يلا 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 معنا. يا الله عليك، لو عارف من فوقك لو ليكو فوق آخر شخص، من في بعد شخصين منهم هن. بس هذا الرصاص ما فيه يتعدوه. ايه هاي هاي انت شفته، ايه شفته شفته. ليه بعدك عن الفرد الخايس اللي بيقتل ولا شي؟ هو فات بال zone. ربحنا، رح نربح حلقتنا هال game. يلا خلص رح نشتري Desert Eagle من دون ما نشتري بارودة. نازل نازل لتحت، نازل لتحت. First blood. أول الرشاش. فوق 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 فوق. انزل. أنا بختصر بهالبارودة دغري. يطلع لهم من هون هيك فزعة أولى. شو مع برودة؟ انقرض، قصدي توم. هالقد هالقد طلع أول باللعبة؟ منيح اللي ما غير فينا، إذا هالقد قوي بنربح. أصلا نحن هلا نحن هازمينن هازمينن. ناطر كل رفقاتنا لايكات ولا حدا. شو بده يكون أسطورة. كان Grand Party. أصلا نحن فايزين عليهم، بعد منا نقطتين نربح. مش هالشي ال wow يعني، هن مستحيل إنه رح يربح. اشتري فطر. okay كي حسيتها قوية مطورة. انه انا بلف من هون هيك، بجي من تحت التنور. ما shotgun حظي، يا ريتني جبت واحد. First blood. ليكن هون يا Double kill. بعد باقي واحد منهم. لا ساعدوا شوي. Double kill. يا الله. تحت تحت يا اخو تحت. يلا هاتك. ايه ايوه ساعد رفيقك، خليه يطلع يساعدك. Double kill. هادي هادي يكون فينا نركب بفيفا فيديو شو اسمه صوت للعبة، يعني المقطع كله يكون في صوت، ما يكون في شي لإلي أنا، صوت صوتي. خد غنية يعني، غنية.